السلام عليكم، مرحبا بكم في المحل اوكاي اللي جاي في les HLM، بين ال rond-point تاع المرشد و rond-point تاع les HLM. راه كاين جديد للبنات والاولاد، كاين les pulls، les robes، les ensembles، كاين كاع les modèles، كاع le choix، كل واحد وش يبغي. هاهما les ensembles، كاين les robes، كاين بزاف les modèles. Bon، غادي نحط لكم كل موديل والسعر تاعه في la page تاعنا تاع الفيسبوك. ندخلوا غير la page اوكاي HLM vêtements enfants et bébé، نحط لكم كلشي ب les détails. مرحبا بكم. Les horaires، درك رانا نحلو من 10 ل6:30 تاع العشيه، و vendredi نحلو على 3:30. واللي ما عرفش المكان يتبع، يدخل غير la page، يتبع واحد الفيديو رانا حطيناه تاع المكان تاع اللي متواجد فيه المحل اوكاي. Voilà، ها voilà les robes، عندنا بزاف les modèles. Voilà، هادو بيهم les serre-têtes تاعهم. كاين les pulls، les pantalons، فيهم بزاف les modèles. Les shorts، les ensembles pantalons، les ensembles shorts، هكا les ensembles تاع العيد pour les garçons. كاين تاع كل يوم، كاين تاع premier jour تاع العيد، كاين ال deuxième jour. راه كاين بزاف le choix في ال garçons و les filles تانيك. Voilà، راني درت لكم غير طله خفيفه، واللي بغيت تبعنا غدوه ان شاء الله غادي نحطوا لكم كل موديل والسعر تاعه و l'âge. تبعونا في ال live، soit في الفيسبوك soit في اليوتيوب تاني، هنايا نحطها لكم ان شاء الله. عندنا les jupes كيما هادو H&M، عندنا les ballerines، les pulls demi-saison، فيهم بزاف les modèles. هادو داروا 50,000. غدوه ان شاء الله نوري لكم كاع les modèles كيما هادو 60,000. عندنا les shorts تاع Primark، فيهم بزاف الالوان. كاين جين وكاين هكا jean couleur، كاين هكا. Voilà، كاين هادو اللي يشعلوا بالضوء تاع الزا، فيهم حتى les pointures كبار. عندنا كيما هكا les Birk garçon ديرو 50,000. كاين بزاف les modèles، عندنا le choix بزاف. مرحبا بكم. كيما قلت لكم نحلو من 10 ل6:30 تاع العشيه. المحل متواجد بين ال rond-point تاع les HLM وال rond-point تاع المرشد، رانا على الطريق وين يفوت ال 11 و 51.